لا حول ولا قوة إلا بالله. ذكر علمه لنا النبي صلى الله عليه وسلم وقال عنه لا حول ولا قوة إلا بالله كنز من كنوز الجنة، وقال عنه لا حول ولا قوة إلا بالله دواء لمئة داء أدناهم الهم. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول عن المعصية ولا قوة على الطاعة إلا بالله، لا حول عما يضرنا ولا قوة على ما ينفعنا إلا بالله، لا حول عن المرض ولا قوة على الصحة إلا بالله، لا حول عن الفشل ولا قوة على النجاح إلا بالله، لا حول عن المعوقات ولا قوة على النجاحات إلا بالله، لا حول عما يؤذينا ولا قوة على ما ينفعنا إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول عن الهم والغم والكرب ولا قوة على السعادة وراحة البال إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله.